السلام عليكم. هذا message الحم راس الحم، مرت رضا، هاوكا سبقها لك الرئيس قيس سعيد وقال لك الخيانة عظمى، من يتعامل مع الكيان الصهيوني خيانة عظمى ولا للتطبيع. يعني يا حما يا راس الحم يا مرت رضا، كي تبعبسك النهضة وتقول لك برا امشي حير اسمك وامشي توحم وتشهى في البلاتوات الاعلام وقول اني نتشهى، اني نتحدى الرئيس يعاود يقولها، امشي تشهى بعيد، امشي توحم بعيد، ما نعرفه كيما يقولوها، خايف تطلع لك بعد الحبالة تبدا انت حبلة، فهمتني، خايف تطلع لك شهوة، فهمتني، في ولدك تبدا تتوحم على انه الرئيس قيس سعيد يعاودها كلمة التطبيع خيانة عظمى. هاك عاودها لك من اول ما عمل اليمين الدستوري، يعني العب لعبة اخرى يا حما راس اللحم يا مرت رضا. donc وقت اللي النهضة تمحشك محماش كيف هناك، ولا جماعة اللي يمولوا فيك ويتحكموا فيك ويقولوا لك اطلع يا حما يا راس اللحم برا امشي شوف حل، ابعد على الشهوات متاعك، خاطر كل وين تشتهي شهوة تتحشالك حشوة، وين تشتهي شهوة تتحشالك حشوة، وحشوة زادة قد راسك، قد الضمير متاعك، على قد النضال متاعك، قال لي كيما يقولوها سر نضال، وعلى قد قلة الخير متاعك. donc يا حما راس اللحم يا مرت رضا، خليك محترم ومتخليناش نجبدولك كيما نقولها رقدانك على كرشك في الحبس قبل في عهد بن علي. واضح يا حما راس اللحم، التطبيع خيانة عظمى، هاك عاودها لك مع أول نهار، يعني من الاخر وعلى الاخر، وعاودها. الكيان المجرم المغتصب الصهيوني، وقال لك مستحيل نبدل رأي، donc العب لعبة اخرى وشد ورقة اخرى وايدك والصابوتانا يا حما راس اللحم يا مرت رضا.